ولكن فتحة باب التوبة يعمل ايه؟ يخليه يسيب. عشان مين؟ عشان يرحم الناس. يرحم الناس من مين؟ يشرب. طيب التوبة دي تكون من العبد ولا تكون من الرب؟ تقول له والله من الاثنين. التوبة تشريعها من الله، فعلها من العبد وقبولها من الله، فهي من الله اولا واخيرا. ولذلك ثم تاب عليهم ليتوبوا. تاب عليهم، تاب يعني شرع لهم التوبه، وبعدين انت تتوب، وبعدين هو يقبل الايه؟ يقبل التوبه. يبقى هي من الله اولا وايه؟ واخيرا. الا من تاب. والتوبه طبعا عارفين شروطها، ان الانسان يقلع عن الذنب اللي هو ايه بيعمله ويندم عليه وينوي بعزم الايمان انه ما يعودش له. ليس معنى هذا انه ما يعودش له، لان يمكن يجي ظرف قاسي يخليه يعمله، بس ساعه ما بيتوب مش يعمل العمليه ويقول نبقى نتوب لها توبه. نقول له طيب يا سيدي تبقى تتوب لها توبه، لا والله لو امهلت الى ان تتوب هنقبلها، انما من ادراك انك تمهل الى ان تتوب؟ تبقى تيجي امتى دي؟ تبقى لا بادر بها ولا الا من تاب وايه؟ وبقى التوبه بقى كافيه في الامور التي بين العبد وربه. لكن الامور اللي بين العبد والعبد نقول له من شروط التوبه انك ترد المظالم لاهلها. ترد المظالم لاهلها. طب يا اخي رد المظالم لاهلها، من الجائز ان في مظالم استطيع ان اردها وفي مظالم ما استطيعش ان اردها. افرض ان واحد من النشالين اللي بيركبوا الاتوبيسات والبتاع ده وعمال بيسرق طول عمره، هو عارف اللي سرق منهم ولا عنده عناوينهم؟ ما عندوش. قام قال لك والله هو بقى يعمل ايه في الوقت دي بقى؟ قال لك الله يعلم صدق توبته بشيء، انه يقول والله اني هقدر كده اللي سرقته كذا كذا كذا، كنت بسرق في اليوم كذا وقعدت اسرق كذا ومش عارف ايه، وبعد ذلك مش عارف اصحاب، ان كان عارف اصحاب ايه ومتتبعه ساعه ما قبض كده وبتاع وجري وراه يبقى عارفه يروح يوديها. ان سرق دكان يبقى عارفه، ان سرق بيت يبقى عارفه، انما الزبون اللطش دي ما يعرفوش. ما دام مش عارفه يعمل ايه. قلنا له لما جه يعجزنا يعني طب انا هعمل ايه فيه؟ قلنا له والله انت تجيب الفلوس ديت وتروح متبرع بها للخير وتقول يا رب ثوابها لصاحبها وتخلص من المسألة.